Exercice numéro 2. On considère une poulet homogène de rayon R égale 10 cm, capable de tourner autour d'un axe delta passant par son centre. Le moment d'inertie de la poulie par rapport à son axe de rotation est G delta égale 10 à la puissance moins 3 kg mètre au carré. On donne G égale à 10 newton kg moins 1. Donc, كيفما كتشوفوا في الشكل عندنا une poulet, le rayon ديالها égal à 10 cm. Il est capable de tourner autour d'un axe fixe delta passant par son centre. يعني قادر على الدوران على داك المحور دلتا. Le moment d'inertie ديالها par rapport à l'axe delta G delta égale à 10 la puissance moins 3. G عندنا كتساوي 10. On fixe à l'extrémité libre d'un fil extensible. مهم هاد الجملة هادي fil extensible يعني غير قابل للتمدد غنشوفو فين غتنفعنا. Et enroulé autour de la poulet un corps solide S de masse M égale à 1,25 kg. هذيك لا بولي يعني الطرف ديالها يعني واحد الخيط اللي بيه معلقين واحد الجسم S. الكتلة ديالو M égale 1,25 kg. Le corps peut glisser يعني ممكن هذاك الجسم ينزلق sans frottement بدون احتكاكات sur un plan AB incliné d'un angle alpha égal à 30 degrés par rapport à l'horizontale. Le corps S part du point A sans vitesse initiale. يعني مهمة حتى هاد الجملة عندنا الجسم هنايا يعني part du point A sans vitesse initiale يعني بدون سرعة بدئية. في النقطة A la vitesse كتساوي صفر. مني كنشوفو sans vitesse initiale في البوان A بمعنى راه la vitesse في هذيك البوان كتساوي زيرو حيت بدون سرعة بدئية sans vitesse initiale. Et passe par le point I هنا ماشي B هنا le point I avec une vitesse V1 égale à 3 mètres secondes moins 1 يعني ملي كيوصل الجسم داك لو سوليد البوان I كيف ما كتشوفوا في الشكل la vitesse في هذيك البوان هي V1 égale à 3 mètres secondes moins 1. On donne la distance AI égale à 1,5 mètres. Première question, déterminer le travail du poids du corps S durant le déplacement de A à I. Donc بغينا نحسبوا le travail du poids ديال هذا لو سوليد هذا durant le déplacement من A حتى ل I. Donc كيفما دائما كنديروا ملي كنبغيو نحسبوا لو ترافاي عندنا بلوز او موان ام جي اش. حنا درنا بلوس علاش؟ لان لو كور هنا نازل درنا بلوس. دونك عندنا ان فوا جي هذيك اش شنو غتساوي ا اي سينوس الفا. راه شرحتها في ليكزيرسيس اللي قبل في اكزيرسيس نيميرو 1 شرحناها في لي فيديو كاملهم ديال لو ترافاي. دونك عندنا ا اي سينوس الفا. الا درنا لابليكاسيون نيميريك غادي نلقى ام هي 1,25 جي هي 10 ا اي عطاونا هي 1,5 سينوس الفا يعني السينوس ديال 30 دوغري الا حسبنا غادي نلقاو 9,375 joule. Deuxième question. En appliquant le théorème d'énergie cinétique sur le corps S entre A et I, déterminer l'intensité de la force T appliquée par le fil sur le corps S. بغينا نخرجوا دابا الشدة ديال التي هي اللي بغينا نحسبوا. دونك هاد التي عرفناها حنا عندنا إمكانية نخرجوها من لو ترافاي يعني إلا طبقنا لو تيوريم دينيرجي سينيتيك واخا ما يقولوهاش لنا في التمرين يعني غادي نخرجوا هذيك التي. دونك إلا طبقنا تيوريم دينيرجي سينيتيك كما دائما كنذكركم ديما دوك المراحل الاولين قبل ما نطبق لو تيوريم تنمشي كنحدد لو سيستيم ايتوديي. هو الاول هنا عندنا هو لو سوليد اس لي فورس اكزيرسي على لو سوليد. هنا عندنا 3 فورس 3 ديال لي فورس هنا فوالا ها هو الشكل. عندنا تي وعندنا بي وعندنا ار لا رياكسيون دو بلون. ولكن لا رياكسيون دو بلون هنايا غادي تكون بيربونديكولار حيت لي فورس هنا لي فروتمون سون نيغليجابل. دونك عندنا شي معطيات اخرين يعني غادي نشوفوا خصنا نكتبوهم من بعد. نديرو بعدا لا تيوريم. لو تيوريم شي يقول لا فارياسيون ديال لانرجي سينيتيك من ا حتى ل اي اللي كتساوي اصلا
ECI moins ECA اشنو كتساوي؟ هي لا سوم ديال هاد لي طرافو هادو. شحال من فورس عندنا؟ il se met 3 فورس P R و T. دونك R قلنا لو طرافاي ديالها غيكون كيساوي 0 حيت R قلنا بيربونديكولار على AI. فوالا هي R. هادي R غتكون بيربونديكولار علاش؟ حيت سون فروتمون. دونك معطيانا بلي انه هاد لو سوليد هو il part sans vitesse initiale في البوان A. دونك لا فيتاس في A قلنا كتساوي 0. دونك الانرجي سينيتيك حتى هو غيكون كيساوي 0. دونك اش غيبقى ليا في هاد ليكسبريسيون هذا؟ غتبقى ليا او سي اي حيت او سي ا كتساوي 0. دونك او سي اي ها هي ايكال 1 دومي 1 في اي او كاري. وهنا غيبقى ليا غير لو طرافاي ديال بي ولو طرافاي ديال تي حيت ار قلنا كيساوي 0. مزيان. 1 دومي 1 في اي او كاري ايكال لو طرافاي ديال بي راه هو راه حسبناه هنا. غادي تبقى ديريكتومون نكتبوا لو طرافاي ديال بي، ولكن لو طرافاي ديال تي خصنا نبينوه. كيف ما كتشوفوا تي ها هي بحال الشكل ديال الفورس دو فروتمون. تي ديال الخيط كنلاحظوا عندها ميم ديريكسيون مع لا بارتي اي، ولكن لو سونس اوبوزي. السونس ديال تي العكس ديال لو سونس، يعني المنحى ديال اي، يعني بيناتهم واحد الزاويه اللي هي بي. كوسينوس ديالها هو موان 1. دونك عندنا تي اي الكوسينوس ديال الزاويه اللي بيناتهم هي بي. دونك هي ناقص 1. دونك اشنو غادي نكتبو هنا؟ غنكتبو موان تي اي. هاد الموان منين جات؟ حيت كوسينوس ديال بي. داكوغ. نخرجو من هنا تي اش غتساوي؟ نجيبو هاد لو طرافاي للجهه الاخرى، وهاد اي حتى هي المقام، وهاد ناقص يعني الطرف الاخر. غتولي لنا لو طرافاي ديال بي موان 1 في اي او كاري على 2 ها هي. الكل هادشي كامل مقسوم على هاد اي غير بالرياضيات. داكوغ. غادي نخرجو هاد تي هادي، وإلا درنا لابليكاسيون نيميريك عوضنا كل حاجه. لو طرافاي ديال بي ها هو حسبناه. ام عندنا في المعطيات، في اي عندنا في المعطيات، اي حتى عندنا في المعطيات. الا درنا لابليكاسيون نيميريك كنلقاوها كتساوي 2,5 نيوتن. شوفوا الكيستيون نيميرو 3. Question numéro 3. Déterminez la vitesse angulaire de la poulie à l'instant T1 à laquelle le fil se détache de la poulie qui correspond au passage du poids par le point I. Donc, حنا بغينا هنا نحسبوا la vitesse angulaire ديال هاد la poulie فواحد l'instant اللي هي T1. في داك l'instant T1 هداك le fil se détache de la poulie qui correspond au passage du corps par le point I. حنا كنعرفوا واحد العلاقه مهمه بين لا فيتاس اونغولير ولا فيتاس لينيير. اش كتقول هذيك لا فيتاس لينيير؟ لا فيتاس اونغولير حنا كنتكلموا في البوان اي هي في اي على ار. داكوغ. في اي هي راه اصلا عندنا في المعطيات اللي هي 3 متر سكوند موان 1. ار حتى هي عندنا في المعطيات هي 10 سنتيمتر، خصنا نحولوها للمتر. دونك 3 على 10 في 10 لا بويسونس موان 2 هي 30 غاديان سكوند موان 1. علاقة بسيطة راه شفناها في الشابيتر نيميرو 1 ودائما تنخدموا بها. Question numéro 4. Lorsque le corps S arrive au point I, le fil se coupe et le corps S se détache de la poulie qui effectue 3 tours avant de s'arrêter. Donc ملي كيوصل الجسم للبوان I هذاك الخيط كيتقطع. دونك هذاك ولا بولي كتكمل داك الدوران ديالها، وقبل ما توقف كتكون نجزات واحد 3 ديال الدورات اللي كتكون نجزات قبل ما توقف. دونك كيسيون 4.1 déterminer le moment MC, le couple de frottement appliqué sur l'axe de rotation delta sur la poulie. دونك هنا بغينا نخدموا على لا بولي. ما بقاتش عندنا لو سيستيم ايتودي في داك لو سوليد. داكوغ. كيما كنا كنشوفوا دابا تبدل عند داكشي. اش كنقول لكم مهم اننا نحددوا لو سيستيم ايتودي. دونك هنا غادي نهضروا على لا بولي. البولي بالنسبه لنا في هذه الحاله هذه شنو هما لي فورس اكزيرسيس سور هاد البولي؟ عندنا بي لو بوا ديالها ديال البولي. داكوغ. كيما غنشرح لكم هنا. فوالا عندنا البولي، عندنا واحد لو سونتر ديالها، عندها واحد لو غايون ديالها ار. داكوغ. شنو هما هاد لي فورس
لي فورس اكزيرسي سور هاد البولي عندنا بي الوزن ديالها نسميو بي بريم باغ اكزومبل، وعندنا لا رياكسيون ديال لاكس ار ها هما لو بوا دو لا بولي رياكسيون دو لاكس دلتا، وعندنا واحد اف فورس دو لاكس دون لو مومون دو كوبل ايكيفالون ام سي كيف ما عندنا في المعطيات. داكوغ ملي كيتقطع داك الخيط كتبقى كتنجز واحد 3 دورات اخرين. دونك عندنا هنا السؤال بغينا نحسبو ولا نخرجو هاد لو مومون دو كوبل دو فروتمون ديال هاد الاحتكاكات ابليكي باغ لاكس دو روتاسيون دلتا سور لا بولي. دونك حنا عرفنا 3 il se met 3 فورس. لا فارياسيون ديال لو تيوريم دينيرجي سينيتيك كتقول لنا لا فارياسيون ديال انرجي سينيتيك من واحد لي طاف انيسيال حتى واحد لي طاف فينا، يعني من البوان اي نديرو من البوان اي حتى لي طاف فينا، يعني حتى يتوقف هذاك الجسم كيساوي لا سوم ديال لي طرافو ديال لي فورس اكستيريور اكزيرسون سور هذاك لو سوليد. دونك هنا كنعرفوا حنا لو طرافاي ديال ار ايكالا زيرو. علاش ايكالا زيرو؟ حيت هو راه كيما كتشوفوا مرتبط باللاكس. دونك هنا في هذه الحاله عندنا الغوطاسيون ما عندناش ترانسلاسيون. دونك الا بغينا نحسبوا لو طرافاي ديال ار راه كيساوي لنا المومون ديال ار فوا دلتا تيتا، وهذا لو مومون هذا شنو كيساوي ار بلوز او موان ار فوا دي. هاد الدي هاد لا ديستونس بين لا لين داكسيون ديال ار مع لاكس دو روتاسيون ايكال زيرو. دونك هادشي كامل لو مومون حتى هو كيساوي زيرو، حتى لو طرافاي كيساوي زيرو. دونك عندنا لو طرافاي ديال ار ولا نسميوها ار بريم باش ما نتخلطوش. هنا عندنا بي بريم وعندنا ار بريم. دونك هنا ار بريم ولو طرافاي ديال بي كيف ما كتشوفوا حتى هو لا ديستونس بين لا لين داكسيون ديالو ولاكس دو روتاسيون حتى هو كيساوي زيرو. بقات لينا لو طرافاي ديال اف اللي كتساوي ام سي دلتا تيتا، وعندنا او سي اف ايكالا زيرو. علاش؟ حيت هو كيتوقف في الاخر في الحاله النهائيه غيتوقف هذاك الجسم. دونك لا فيتاس في هذيك الحاله الاخيره في هذيك النقطه الاخيره غادي توقف الجسم. داكوغ، يعني بعد ما ينجز دوك 3 دورات غيتوقف. دونك اش غادي يبقى لنا هنا في لو تيوريم او سي اف قلنا كتساوي زيرو، يعني غتبقى لنا موان او اي. داكوغ فوالا. دونك غتبقى لنا موان او اي ايكال هادوك بجوجهم كيساويو زيرو. بقات لينا ام سي دلتا تيتا في لي طرافو. فوالا موان او اي، حيت هنا عندنا او هادي او سي اي، وهنا عندنا او سي اف راه كتساوي زيرو. دونك بقى لنا موان او سي اي. هاد او سي اي شنو كتساوي؟ حيت عندنا قلنا الغوطاسيون الانرجي سينيتيك في الغوطاسيون كيساوي 1 دومي جي دلتا اوميغا اي او كاري. اوميغا اي راه حسبناها في الكيستيون اللي قبل. جي دلتا راه معطيه لينا. ام سي هي اللي غنقلبوا عليها. دلتا تيتا شنو هي دلتا تيتا؟ هي 2 بي ان. دونك الا عزلنا هنا هاد ام سي وهاد دلتا تيتا غنجيبوها للطرف الاخر اللي غتكون في المقام، غتولي عندنا هاد الموا ها هي جي دلتا اوميغا اي او كاري. هاد 1 دومي 2 هبطات للمقام، وهاد دلتا تيتا اللي غنهودو المقام غادي نرجعوها 2 بي ان، حيت حنا عرفنا عدد الدورات بشحال كيدور. ما عرفناش الزاويه ولكن غنحسبوها حيت عرفنا بلي كيدور 3 ديال الدورات. دونك 2 بي ان. الا درنا لابليكاسيون نيميريك غادي نلقاو ام سي ايكال موان هاد التعويض ديال كل حاجه غادي نلقاوها كتساوي موان 2.4 10 لا بويسونس موان 2 نيوتن في المتر. دونك فوالا ها هي الريزولتا ديال le moment du couple. Je vous question 4.2. En appliquant le théorème de l'énergie cinétique sur le corps S, déterminez la vitesse du couple du corps S au point B en dont IB égale à 0,7 mètres. بغينا نطبقوا لو تيوريم باش نلقاو لا فيتاس ديال هذاك لو كور اس في البوان بي. دونك كيف ما كتشوفوا في الشكل عندنا ملي غيوصل هنا للبي. داكوغ. دونك هذيك لا فيتاس غادي نطبقوا لو تيوريم دائما كيف ما كنقول لكم دوك المراحل الاولى ديجا حنا هضرنا عليهم.
اشنو كتقول لو تيوريم؟ دونك لا فارياسيون ديال انرجي سينيتيك من اي حتى ل بي كتساوي الترافاي ديال بي بلس الترافاي ديال ار، بيان سور من اي حتى ل بي. دونك هاد لا فارياسيون هادي هي او سي بي موان او سي اي غتكون كتساوي غير لو ترافاي ديال بي، حيت ار لو ترافاي ديالها كيساوي زيرو. علاش؟ لان ار بيربونديكولار ا اي بي. داكوغ، راه هضرنا عليها قلنا سون فروتمون. هذيك او سي بي هي 1 دومي 1 في بي او كاري، او سي اي هي 1 دومي 1 في اي او كاري، و لو ترافاي ديال بي راه هو ام فوا جي فوا اي بي فوا سينوس الفا. داكوغ، دونك إلا عملنا ب 1 دومي في بي 1 دومي ام في بي او كاري موان في اي او كاري، غادي نحولو هذيك 1 دومي ان للطرف الاخر، غتبقى لنا في بي او كاري موان في اي او كاري. حنا كنقلبو على في بي باش نعزلوها فواحد الطرف. دونك غادي نلقاو في الاخير في بي كتساوي الغاسين ديال 2 فوا جي فوا اي بي سينوس الفا بلس في اي او كاري، بنفس الطريقه كما درنا في اكزيسيس نيميرو 1. الا عوضنا كل حاجه ودرنا لابليكاسيون نيميريك غادي نلقاو في بي ايكال 4 متر سكوند موان 1. Question 4.3. Déterminer la nature du contact sur la partie BC, sachant que le corps S passe par le point C avec une vitesse VC égale à 2 mètres secondes moins 1. بغينا نعرفوا la nature du contact. وباش نعرفوا la nature du contact sur la partie BC يعني غادي خصنا نخرجوا le travail ديال R. باش نعرفوا إلا كان le travail ديال R كيساوي 0 راه il se fait sans frottement. إلا كان différent à 0 avec frottement. D'accord? Donc, d'après le théorème d'énergie cinétique, fait de la partie BC, la variation كتساوي le travail ديال P plus le travail ديال R كيف ما كنشوفوا. Le travail ديال P égale à 0 حيت P هنا la ligne d'action ديالها كيف ما كتشوفوا راها perpendiculaire على BC. Donc le travail ديال P égale à 0. اش غيبقى لنا في هاد لا فارياسيون؟ حنا كنهضروا من بي حتى لسي، هي 1 دومي ام في سي او كاري موان 1 دومي ام في بي او كاري كيساوي لا فارياسيون ديال هاد ار، لو ترافاي ديال ار من بي لسي. دونك هاد لو ترافاي ديال ار من بي لسي شنو غيكون كيساوي؟ غنعملو ب 1 دومي ام غتبقى لنا في سي هنايا 1 او كاري موان في بي او كاري. درنا لابليكاسيون نيميريك 1 دومي ام كتساوي 1.25 VC هي 2 متر سكوند متر باردون 2 او كاري موان 4 او كاري. إلا حسبناها نلقاو هي موان 7.5 جول. دونك هنا ديفيرون ا زيرو وقينا كاع صغير من زيرو. دونك هنايا ديفيرون ا زيرو يعني il se fait avec frottement. لو ترافاي ديال ار لقيناه différent à 0 لقينا بالضبط كاع صغير من 0. donc le contact se fait avec frottement sur le trajet BC. Question 4. Question A. Déterminer jusqu'à quelle hauteur H' arrive le corps S sur le plan BC, sachant que les frottements sont négligeables sur le trajet CD et que le corps S passe par le point C avec une vitesse VC égale à 2 mètres secondes moins 1. عطاونا VC شحال كتساوي 2 متر سكوند موان 1. لي فروتمون في هاد لابارتي راها سون نيغليجابل في لو تراجي سي دي. حنا بغينا نحسبوا شنو مطلوب منا، شحال غادي تكون القيمه ديال اش بريم الى توقف هذاك لو سوليد. يعني غادي يمشي مع لابارتي مع لو تراجي سي دي هو غادي لو كور هنا، ولكن ملي غادي يتوقف على يعني على واحد الارتفاع اللي هو اش بريم. غادي نحسبوه. داكوغ، غادي نحسبوه شحال كيساوي. دونك البلاصه فين غيتوقف هذيك هي البوان دي. داكوغ، دونك باش نعرفوا حنا هذيك لا هوتور اش، هذيك اش باش غادي نحسبوها حنا كنعرفوا هذيك اش غادي نخرجوها من خلال لو طرافاي ديال بي. دونك غنطبقوا لو تيوريم دينيرجي سينيتيك كما العاده. لا فارياسيون ديال الانرجي سينيتيك من سي ل دي دونك هي او سي دي موان او سي سي. او سي دي كتساوي زيرو. علاش؟ حيت في دي
كيقال زيرو. السرعة ملي كيوصل للبوان دي كيتوقف الجسم. ملي كيتوقف الجسم في البوان دي كيف ما قالوا لنا، يعني شحال غتكون كتساوي السرعة تماك ملي كيتوقف؟ كتساوي زيرو. دونك اللي لا السرعة كتساوي زيرو يعني ان دومي ان في دي او كاري راه حتى هي كتساوي زيرو، يعني او سي دي كتساوي زيرو. مزيان. غادي تكون كتساوي زيرو، راه قلنا حيت هي اصلا بيربونديكولار، حيت ال سو في سون فروتمون. راه مذكور عندنا في معطيات باللي كاع لي فروتمون سون نيغليجابل. اذا راها بيربونديكولار لو طرافاي ديالها غيساوي زيرو، غتبقى لي لو طرافاي ديال بي. دونك هنا موان ان دومي ام في سي او كاري، حيت انا بقات لي غير موان او سي سي، موان ان دومي ام في سي او كاري ايكال، درت موان ام فوا جي فوا اش بريم. علاش درت موان؟ حيت الجسم هنا طالع، الجسم هنا طالع ماشي نازل كيف ما شفنا في لابارتي ا بي ولا في ليكزيرسيس اللي قبل. هنا طالع يعني موان جي اش بريم. دونك غنخرج اش من هذا التعبير هذا، تبقى لي اش هي في سي او كاري على دو جي، حيت لا ماس هنا غتختزل. الا درت لابليكاسيون نيميريك هي دو او كاري على دو فوا 10 غتعطيني 0.2 متر، يعني هاد لا هوتور هنايا كيساوي 0.2 متر. بقى لنا واحد السؤال اخير اللي هو بي. déterminer la valeur de l'angle bêta en donnant CD égale à 51 cm. عطاونا CD وبغينا نخرجوا بيتا. حنا كنعرفوا السينوس ديال بيتا، السينوس ديال هاد بيتا هو اش بريم على سي دي. داكوغ، اش بريم يلا حسبتها، ولا بارتي سي دي عطاتني هي 51. دونك باردون هنا عندي خصني ندير سي دي هنا سي دي. دونك سينوس ديال بيتا هي اش بريم على سي دي. دونك بيتا شنو غتساوي؟ هي السينوس موان زان ديال هاد اش بريم سي دي. بيتا هي السينوس موان زان ديال اش بريم سي دي. دونك الا درت لابليكاسيون نيميريك اش بريم هي 0.2، سي دي تعطاتني في المعطيات هي 51 سنتيمتر، حولتها للمتر، ملي ضربت في 10 أس ناقص 2. الا حسبت السينوس موان زان بالكالكولاتريس ديال هادشي اللي غيخرج لي هنا غتلقى هي 23 دوغري. دونك سالينا لا كوريكسيون ديال اكزيرسيس نيميرو 2، وبالتالي غادي نكونوا سالينا لا كوريكسيون ديال هاد لا سيري. اللي ضبط مزيان هاد الجوج ديال التمارين وفهمهم مزيان اكيد ما غيلقى حتى شي مشكل ملي غيتحط قدامه اي تمرين كان. تبارك الله عليكم.